يا الله، السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ إن شاء الله بخير، إن شاء الله مرتاحين. أهلا وسهلا بكم بقناتي، قناة تعليم صناعة الأقفاص. حبايب قلبي، عندنا هسه هذا القفص صابغه أنا. الخشب مالته شام روسي، الثخن مالته 2 سنتيم، والسمك مالته العرض 2 سنتيم. هاي العرض الخشبة 2 سنتيم، والسمك مالته 1.5 سنتيم. الخشب مالته شام روسي، القفص بصراوي. طبعا أنا صبغته، وهاي مراحل مال الصبغ. حبايب قلبي، أريد أكو معلومة أريد أعطيكم إياها. إذا صبغت القفص هسه مثل ما تشوفون هنا، باعولي على ذني الثقوب شلون بيهن ذني النشارة. من الثقب القفص راح تبقى بيه نشارة ما تطلع من الثقوب، إلا تجيب لك عودة وترجع تزرفها من جديد حتى تطلع العودان الباقية. فظلت هاي النشارة وين؟ بهاي الثقوب مثل ما تشوفون هسه قدامكم. باعوا شلون؟ وهسه الثقوب كلها مسدودة من هنا ومن هنا، كلها مسددة. شوف هذا، طبعا هذا كل شيء يأثر. جيت أنا سويت، جبت قاطين صبغ، صبغت قاط أول خفيف، رجعت مرة ثانية على ما خليتها بس في الساعة ساعتين، رجعت القاط الثاني الثخين. فهاي الثقوب كلها انسدت هسه. شوف شلون مسدودة. هسه هاي وجه، وشوفوا لي هاي الخشبة. هاي الخشبة شلون اشتغلتها. رجعت مرة ثانية ثقبت هاي الخشبة، مثقبها. شوفوا شلون الثقوب كلها نظيفة ومبينة. هسه شوفوا هاي شلون مطمومة، ذني مطمومات. فحبايب قلبي حتى ذني، شوف ذني حتى الدفن، هاي دفن هم لازم ترجع عليها. حبايب قلبي، إذا صبغت وكملت قبل لا تدخل العودان شو تسوي؟ جيب الدريل ونفس البرينة، ارجعوا على كيفك، هيك شغل على هاي السرعة، على هاي السرعة شغل تمام، وترجع الثقوب لأني من جديد حتى تتخلص. شوف هسه قد طلعت أنا من عندي نشارة. هاي النشارة كلها بس من هذني الأربعة، هذني الخشبات الأربعة، هاي النشارة كلها. وبعد عندي ذني، وبعد عندي ذني مالات النزال، هذني مالات الوجه. شوف شلون، بس هذني الأربعة شوف قد طلعت من عندي. فحبايب قلبي، لازم من ورا ما تصبغ وتكمل ترجع الثقب من جديد حتى ذني الثقوب الكبار. طبعا هذني مال دنك خشبيات، عودان خشب قياس 10 ملم راح اسويه، وان شاء الله تشوفون النتائج ويانا. انتظروا النتيجة، وتحياتنا لكم وشكرا جزيلا.